هونر بتعلن عن موبايل جديد من سلسلة الاكس في الفئة السعرية المتوسطة وهو الهونر اكس 9 بي. اتكلمت في فيديوهات قبل كده عن سلسلة الاكس كلها في كل الفئات السعرية. اتكلمت عن الاكس 5 بلس، واتكلمت عن الاكس 6 a، واتكلمت عن الاكس 7 a والاكس 8 a والاكس 9 a. لو حابين تاخدوا فكرة اللينكات في خانة الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم، صلوا على النبي كده وتعالوا نعرف اكتر عن الهونر اكس 9 بي. يلا بينا. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بتاريخ الاعلان عن الموبايل وتاريخ اصداره في الاسواق. الموبايل تم الاعلان عنه بشكل رسمي يوم 18 اكتوبر او 18/10 من الشهر الحالي، وهيتم اصداره في الاسواق ان شاء الله يوم 25 برضو من الشهر الحالي. نيجي بقى للمواصفات العادية للهونر اكس 9 بي. واولا التصميم، الموبايل مصنوع من البلاستيك او الجلد على حسب الالوان، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز، والموبايل مقاوم للماء والغبار قطرات المياه بشهادة اي بي 53. اما ابعاد الموبايل، الطول 163.6 مللي والعرض 75.5 مللي، اما سمك الموبايل 8 مللي والوزن 185 جرام. الحقيقة التصميم رائع وشيك، وهو نفس تصميم الهونر اكس 9 a. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و 5G، ومش بيدعم تركيب كارت ميموري. والموبايل بيدعم خاصية NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. وبرضه الموبايل بيدعم بصمة الإصبع موجودة في الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه. وكمان الموبايل بيدعم مستشعرات التقارب والتسارع والبوصلة والجيروسكوب، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام التشغيل أندرويد 13 مع واجهة ماجيك 7.2. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الهونر اكس 9 بي. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. وأولا البطارية، واللي بتكون قوية وعملاقة بسعة 5800 ملي أمبير، وشاحن بقوة 35 واط هيشحن في وقت قليل، ومنفذ الشحن تايب سي. والموبايل بيدعم الشحن العكسي، تقدر تستخدمه زي الباور بانك وتشحن بيه اي موبايل تاني. البطارية الحقيقة قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب التقيلة او الالعاب الخفيفة، او حتى في الاستخدامات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور، او في اي استخدامات تانية. البطارية هتدوم لوقت طويل في الاستخدام اليومي، ودي من اهم مميزات الموبايل. اما عن مساحة تخزين الهونر اكس 9 بي، الموبايل بنسخة وحيدة رام 12 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. وزي ما قلت لكم الموبايل مش بيدعم تركيب كارت ميموري. اما عن شاشة الموبايل، بتكون قوية من نوع الاموليد كيرف، شاشة منحنية بحجم 6.7 بوصة بجودة الواحد ونص كي بدقة 1200 بكسل في 2652 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير، خاصة في الألعاب اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية، أو حتى في التصفحات. وكثافة بكسلات 429 بكسل لكل بوصة، ومعدل سطوع 1200 شمعة، ودي حاجة محترمة جدا علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح خاصة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين، وعليها طبقة حماية علشان الشاشة تستحمل الهبد والرزع. حرفيا يا صديقي العزيز، أداء الشاشة خرافي في كل الاستخدامات، سواء في الألعاب التقيلة أو الألعاب الخفيفة. الألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي وكول اوف ديوتي أو فري فاير أو ألعاب البلاي ستيشن، وحتى في التصفحات زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده. الشاشة برضو هتقدم أداء سريع وألوانها متناسقة جدا، وهيساعد في كده معدل التحديث ال 120 هرتز. ما ننساش ان الشاشه من نوع الاموليد، وده نوع محترم بيقدم اداء كويس في كل الاستخدامات، وكمان بدقه 1.5 كي، يعني برضه حاجه خياليه الصراحه. اما عن اداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا اصدقائي بيجي من شركه كوالكوم سناب دراجون 6 جين 1 او سناب دراجون 6 الجيل الاول، ثمان النواه بدقه تصنيع 4 نانومتر. المعالج هيكون موفر للطاقه. اما المعالج الرسومي ادرينو 710، برضه من اهم مميزات الموبايل يا صديقي العزيز المعالج اللي هيقدم اداء محترم جدا في كل الاستخدامات. مفيش تهنيج، مفيش بطء في الاداء، معالج قوي مع شاشة قوية، فبالتالي هتاخد اداء حرفيا خرافي في كل الاستخدامات. وكمان من مميزات المعالج بيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. نيجي بقى الكاميرات الهونر اكس 9 بي. واولا الكاميرا الامامية، واللي بتكون بدقة 16 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.5، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتصوير الليلي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال Full HD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية يا صديقي العزيز هتقدم أداء كويس جدا من حيث الجودة أو الألوان، ما فيهاش أي مشاكل. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثلاثية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 108 ميجا بكسل
بفتحة عدسة 1.8. أما الكاميرا التانية بدقة 5 ميجا بكسل للتصوير الواسع الترا وايد بفتحة عدسة 2.2. أما الكاميرا التالتة والأخيرة بدقة 2 ميجا بكسل للتصوير الماكرو، بتقرب الأشياء الصغيرة أو الكتابة الصغيرة بفتحة عدسة 2.4. وطبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتصوير الليلي والتصوير البطيء والتعرف على مشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والالتقاط المتتابع والمؤقت الذاتي ووضع إشارة الكف والتعرف على الوجوه من خلال الابتسامات. وبتدعم طبعا تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، ودي حاجة محترمة جدا. الكاميرات الخلفية صديقي العزيز هتقدم أداء رائع حرفيا من حيث الجودة أو الألوان، هتاخد صورة رايقة وواضحة. ومن أهم مميزاتها بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. يعني لو انت منشئ محتوى او بتصور فيديوهات وبتنزلها على الانترنت زي حالاتي كده، الموبايل ده هيقدم لك اداء محترم جدا، وكمان هيساعدك في المونتاج بشكل كبير. وبالتوفيق للجميع يا رب. نيجي بقى الالوان الهونر اكس 9 بي. الموبايل بثلاث الوان، اللون البرتقالي وده مصنوع من الجلد، واللون الاسود والاخضر مصنوعين من البلاستيك. نيجي بقى لمحتويات علبة الهونر اكس 9 بي. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن وكابل يو اس بي وجراب لحماية الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال وسماعات الاذن او سماعات الهاند فري في بعض الدول مع تحويلها لتشغيلها، لان الموبايل ما بيدعمش منفذ سماعات الاذن. بيكون موجود في العلبه برضه كتيب التعليمات او دليل البدء السريع وشهاده الضمان. ده بالنسبه لمحتويات علبه الهونر اكس 9 بي. نيجي بقى للعيوب والمميزات. لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. المهم هبدا اولا بالعيوب. من عيوب الموبايل ما بيدعمش تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحه الخارجيه، ولا بيدعم منفذ سماعات الأذن، ولكن بيكون موجود في العلبة تحويلة لتشغيلها من خلال منفذ الشحن. ومن عيوب الموبايل برضو سرعة الشحن 35 واط بس مش 67 مثلا زي المنافسين. وبرضو من عيوب الموبايل ما بيدعمش سماعات السيرو، بيدعم سماعات مون عادية. ده بالنسبة لعيوب الهونر اكس 9 بي. نيجي بقى للمميزات. الحقيقة المميزات أكتر من العيوب. من مميزات الموبايل يا صديقي العزيز التصميم رائع وشيك حرفيا رائع. وبرضه من مميزات الموبايل بيدعم كل خدمات جوجل بلاي. وبرضه من مميزات الموبايل بطارية عملاقة هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم. ومن مميزات الموبايل مساحة التخزين عالية، رام 12 مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. وبرضه من مميزات الهونر اكس 9 بي الشاشة حرفيا روعة في كل الاستخدامات، لانها اموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فبالتالي هتاخد اداء خرافي وسلس، مفيش لاج مفيش تهنيج، خاصه لو انت بتلعب على موبايل. وبرضه عليها طبقه حمايه علشان الشاشه تكون متينه بحيث لو وقع منك على الارض ما يتكسرش بسهوله. وبرضه من مميزات الموبايل يا صديقي العزيز المعالج بيقدم اداء رائع في كل شيء حرفيا، سواء في الالعاب او التصفحات او الاستخدامات العاديه. واخر ميزه في الهونر اكس 9 بي الكاميرات الخلفيه بتقدم اداء رائع حرفيا من حيث الجوده او الالوان، هتاخد صوره رايقه واضحه ما فيهاش اي مشاكل. وكمان بتدعم تصوير الفيديوهات بجوده ال 4K، ودي حاجه محترمه جدا. ده بالنسبه للعيوب والمميزات للهونر اكس 9 بي. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الموبايل. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربيه، ولو انت عايز تعرف سعر الموبايل باي عمله يا صديقي العزيز سيب لي تعليق وهرد عليك فورا. سعر الموبايل بالنسبه للنسخه الوحيده رام 12 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 350 دولار امريكي، يعني بالمصري 10800 جنيه. طبعا السعر في السوق المصري هيختلف كتير بسبب الازمه الاقتصاديه اللي بنعيشها حاليا. اما سعر الموبايل في الامارات بحوالي 1300 درهم، والموبايل هينزل الامارات قريب جدا. دي اسعار الهونر اكس 9 بي بالدولار وفي بعض البلدان العربيه. زي ما قلت لك يا صديقي العزيز لو انت عايز تعرف سعر الموبايل باي عمله سيب لي تعليق وهرد عليك فورا. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفها، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده، أتمنى إن الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت أفيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على أخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. أما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك لايك للفيديو ومتابعة للصفحة. في النهاية ما تنسوش تصلوا على النبي. أشوفكم على خير في فيديوهات جديدة إن شاء الله. سلام.